السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنتعلم باوربوينت. نفتح ملف باوربوينت ده جديد. بيقول لك هنا كليك تو اد فيرست سلايد. زي ما شايفين هنا اللاي اوت هو عامله باي ديفولت. أنا ممكن أختار اللاي اوت اللي أنا عاوزه. ممكن أختار صورة وعنوان أو صورتين أو هكذا. مش صورة بس، ممكن تدخل منها أي أوبجكت تاني. طب نجرب ناخد أي حاجة من دي. آدي هنا ممكن تدخل تيبل أو جدول، ممكن تدخل شارت أو غيره أو صورة. ندخل مثلا صورة. هو كل ده متغير، بس هو بيساعدك إن أنت ممكن تشتغل على طول وتختار من التمبلتس اللي هو عاملها. هنختار مثلا أي صورة من الصور اللي موجودة، نقول له insert. زي ما شايفين طبعا احنا ممكن نكبر نصغر الصورة نحركها، والتيبل والكلام ده كله ممكن نسميها مثلا عالم مثلا أسماك أو أنواع الأسماك مثلا. طبعا ده زي ما احنا شايفين احنا ممكن ننقلها هنا نعملها هنا. كل ده طبعا متغير، ممكن تخليه في النص يمين شمال وهكذا. لو عملنا رايت كليك هنا في حاجة اسمها دوبليكيت سلايدز، ان احنا السلايد زي ما هي نخليها نضعفها ونخلي واحد تاني وهكذا، دوبليكيت وهكذا. ممكن من هنا برضو تعمل له delete slides. في حاجة اسمها هنا ريست دي، ان انت بعد ما هنا مثلا افترضنا ان احنا خلينا اللون دوت، كبرنا الحجم والحجم زي ما احنا شايفين عملناه كده. لو انت جيت هنا رايت كليك ريست او جيت هنا عملت ريست، يرجع لاخر حاجة خالص من اللي انت ابتديت فيها خالص. ريست بيرجعها لاصلها اصلا. في حاجة هنا اسمها add section. لازم نعمل بس شوية سلايس عشان تعرف الفرق بينها. لو قلنا هنا duplicate slides تاني، ولو افترضنا هنا هنغير الشكل بتاعه، نيجي هنا ونقول change picture. برضو browse from file، أي فايل تاني، insert. وهنا برضو هنغير الشكل بتاعه، برضو insert. وجينا duplicate slide. السلايدز اللي لما احنا شايفينه كده، لو تلاحظوا لما احنا عملنا change picture حطها في نفس الإطار أو الحجم اللي احنا كنا عاملينه قبل كده. طب لو احنا بقى اللي هو يعني ايه add section، دي عملية تنظيمية. احنا عندنا مثلا دلوقتي 5 سلايدز. لو جينا هنا برضه عملناها duplicate slides، وهنا drag and drop بالترتيب اللي احنا عايزين نعمله زي ما احنا شايفين كده. طيب ايه بقى الاد section؟ لو انا جيت على اول واحد هنا عايز اعمل، هقول له add section. لو انا قلت له add section مثلا هيقول لي untitled section. ولو انا عملت له كده collapsed او انا ضغطت عليه، ادي الست سلايدز اختفوا تحت دوت، تحت اللي هو التقسيم اللي احنا اخترناه. طب احنا عايزين نعمل له رينيم، مفيش حاجه، مش هيبقى انتايتل. هنيجي بس هنا نقول له رينيم سيكشن. قول مثلا هنفترضنا هنقول له ايه النوع الاول. بقى النوع الاول فيه السلايدز دول. طب انا عندي هنا النوع الاول ده مثلا فيه 3 سلايدز، انا عايز يبقى فيه نوع تاني من اول هنا. هقول له هنا برضو واختار هنا سيكشن اد سيكشن. هيقول لي برضو untitled، اعمل له رينيم، اسميه مثلا النوع او الانواع الاخرى الثاني مثلا، وانتر. بقى عندي هنا النوع الاول فيه 3 سلايدز، والنوع التاني فيه 3 سلايدز. طبعا انت لو جيت هنا عملت بس رايت كليك كده قلت له كولابس اول، كل اللي هو السكشن اللي احنا اخترناهم. احنا قلنا اد سكشن، وفي ده بيبقى اسمه اد سكشن اللي هو القطاع اللي احنا اخترناه. طب احنا عايزين كله تعمل، لا انا مش هعمل كده. هاجي هنا واقول له expand all، كله يتعرض. هو لما يجي يتعرض اصلا عند العرض، لما بنيجي نعرض زي ما انتم شايفين هنا اللي هو علامة الكاس ده بيبقى سلايد شو كده، كليك كليك لغاية ما يبدأ يعرض كله وينتهي. في حاجة اسمها ان هو يتعرض زي reading view او شكل او عرض قرائي زي كده بنفس الطريقة دي، يتعرض لغاية ما ينتهي السلايدز اللي موجودة. ونيجي هنا لو احنا دوسنا على الايكونز دي يبقى هتبقى بالشكل ده. عايزين نرجعها تاني كده يبقى الشكل اللي احنا قدامنا ده. في حاجة تانية إن إحنا ممكن
نعمل فورمات باك جراوند. الباك جراوند زي ما انتم شايفين هنا هي في بيضة. طب انا عايز ان انا ابدا اغير الكلام ده. انا ممكن ابدا اعمل اللون زي ما احنا شايفين، اي لون انا اختاره، وممكن اعمل وطبعا اللون، وهنا الترانسبيرنسي اللي هي الشفافية. ادي اللون ممكن كمان يعني افتحه واقلله بالشكل اللي انا شايفه ده. في حاجة اسمها gradient fill. الجريدينت فيل ده بيبقى زي ما احنا شايفين، ادي هو عامل لونين، ادي اللون ده مع اللون ده. طب انا عايز اغير فيه مثلا اللون، ادي انا عايز مطرح الابيض ده نخليه مثلا اللون اللي هو ده، تمام. وادي انا اعمل كده اغير فيه زي ما انا عاوز، وادي اللون ده مثلا بقى دوت وده. طب احنا عندنا شايفين اللي هو الستوبس دول. بص انا ممكن اعمل فيهم التأثيرات دي. طب انا ممكن ازود الستوبس دي، يبقى دي واحد كمان رابع عمل الشكل ده كده. طب اعمل واحد تاني ادي، يبقى الشكل ده كده وده كده ده كده. ابدا ان انا اغير في الشكل اللي انا عايزه زي ما احنا شايفين كده. دي الخلفية. طب الخلفية برضو اللي احنا عملناها اهوت مثلا اهي. طب الخلفية دي مش عايزه اللون لا انا عايزه على الاخضر، هيعمل اللون الاخضر. ودوت مثلا هخليه اللون ده. بقى عندي عدة الوان ان انا ممكن اشتغل فيها زي ما احنا شايفين كده. ودوت هخليه مثلا نقول اللون الجري ده. طبعا لو انا عملته كده هيبدأ زي ما احنا شايفين كده ايه التأثيرات اللي احنا شايفينها. وفي بعد كده الترانسبيرنسي اهو. كل الخلفية دي ممكن اخليها يا اما ظاهرة قوي يا اما ما اخليهاش. انا عشان زي ما احنا كده شايفين ان احنا نقدر نغير الترانسبيرنسي على حسب اللون اللي احنا بنختاره. لو احنا اخترنا الاخضر كده هنفتحه ونغمقه وهكذا. طيب ده بالنسبة للجرادينت فيل. طب بيكتشر او تكستشر فيل. هنا في التكتشر هتختار التكتشر اللي انت عايزه، وبرضه مدى درجة ان هو يبقى شفاف يعني، او ان هو فاتح على قد ما نقدر، او ان هو ظاهر زي ما احنا شايفين كده. ونختار الشكل اللي احنا عاوزينه برضه نفس العملية. طيب ده بالنسبة للتكتشر. طيب هو في هنا حاجة اسمها from file أو online. أنا ممكن أختار هنا فايل، أختار الفايل اللي أنا عاوزه مثلا الشكل ده كده مثلا زي ما احنا شايفين. برضه احنا نغمق أو نفتح أي شكل كده مثلا نفس العملية. وممكن نختار من هنا أونلاين. ممكن نيجي هنا ونكتب مثلا car، اختار مثلا العربية دي مثلا insert، هتبقى الشكل ده. وبرضو نفتح أو نغمق زي ما احنا شايفين كده. بعد ما نخلص خالص في حاجة اسمها apply to all أو تعمل reset background. لو انت عملت reset هيرجع تاني اللي هي البيضة أو الخلفية البيضة اللي احنا كانت الديفولت بتاعتها. وفي حاجة اسمها apply to all، إن كل السلايد زي ما احنا شايفين كده هتبقى فيها الشكل الخلفية اللي احنا عاملينها. برضو قبل ما نعمل في حاجة كمان تأثيرات تانية. إن أنت لو اخترت هنا زي ما انتم شايفين الشكل ده كده، بص العربية هتبقى شكلها عامل ازاي مثلا كده. بص الشكل معمول ازاي. وبرضو اللي هو الشفافية والبريشر زي ما احنا شايفين نقدر نغير ونعمل ريسيت نرجع تاني زي ما هو موجود. وفي الكالر في حاجة اسمها picture collection أو corrections أو تصحيح اللون زي ما انتم شايفين كده. نختار مثلا اللون ده هيعمل، بص اللون بقى عامل ازاي. هنشيل مثلا دي دلوقتي عشان نشوف الشكل بتاعها. وادي لو انا عملته بس اهو، اخترت مثلا احنا عايزين في الكوركشن وقلت له ريسيت، هيرجع ادي اللون بتاعه الاصلي.
لكن لو انا اخترته لا انا عايزه صححه لي شوية خليه بالشكل دوت مثلا. بص الشكل بقى اوضح شوية. طبعا البرايتنس اللي هو لو احنا عملنا كده يديك كضوء اكتر، لو كده اقل منه يعمل يغمق اكتر شوية طبعا. وادي الكونتراست بتاعها. ولو احنا برضو عملنا ريسيت يرجع زي الاول. وبيكتشر كولر زي ما شايفين هنا ساتوريشن، وهنا زي ما انتم شايفين temperature. كل دي تأثيرات اللي احنا عايزين نعملها. وفي ريكولرينج لو انا عايز اخليها تدي على اخضر هتديني على اخضر، عايز اديها مثلا تدي على جراي تديني على جراي. وبرضه في الاخر ما عجبنيش الموضوع ومعمل له ريسيت. هنا بقى بعد ما عملنا apply to all زي ما انتم شايفين بقى كل السلايدز دي الخلفية بتاعته زي ما احنا شايفين. فلما اجي اختار نيو سلايد زي ما احنا شايفين كده هيختار باي ديفولت اللي احنا عاملينه، اللي احنا عشان احنا عملنا apply to all. طب انت عايزه بيبقى section مع header title and content، هيختار الخلفية وتختار الحاجة اللي انت عايزها بحيث ان انت تدخل منها داتا على طول. لو احنا عملنا هنا picture عملنا كذا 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 اي حاجة من الكلام دوت هيبدأ ان هو يتعمل زي ما احنا كده شايفين. وهنكتفي بالقدر ده النهاردة ونكمل إن شاء الله فيديوهات قادمة. ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب عشان تجيلكوا وتتابعوا الفيديوهات القادمة بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.